السلام عليكم، مرحبا أصدقائي. اليوم رجعت لكم اختراعات تقنية مفيدة. سبق وأن قدمت لكم بحلقات سابقة الميزان الذكي والمنفاخ الذكي، واليوم حبيت أشارك وياكم المكنسة الكهربائية من شاومي. طبعا ما أعرف من باب الصدفة أنه كل الأشياء اللي أشرح عليها من شركة شاومي، يعني ما يعتبر هو إعلان للشركة، بس بصراحة منتجات شركة شاومي جيدة من حيث الكواليتي، وأسعارهم يعني كلش منافسة قياسا بباقي الشركات. اليوم عندي فتح صندوق سريع، يعني مثل ما تعرفون، حتى نشوف محتويات هاي المكنسة الكهربائية. مثل ما تشوفون أصدقاء، المكنسة الذكية يعني تحتوي على شاحن، تحتوي على المكنسة نفسها، تحتوي على كيبل خاص يربط ويا الشاحن، وعلى ماسحة مال أرضيات يعني تجي وياها، وتجيها أيضا فرشات صغيرة. نقدر من هاي الفرشات نوصل للأماكن الكورنر، الزوايا، وتنظف لنا المناطق الصعبة. مثل ما تشوفون هنا هاي منطقة الخزن اللي تعرفون تتخزن بها الأوساخ، وهذا هو الماسح اللي نقدر نضيف المي ويمسح لنا الأرضيات. رمضان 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 يا حبيب. أصدقائي، أول ميزة من ميزات هاي المكنسة الكهربائية تعتبر أنه هي سمارت، يعني مكنسة ذكية. فإذا أجينا أول شيء لازم نصب تطبيق أو برنامج تابع شركة شاومي اللي هو مي هوم. يعني أي منتج عندك من شركة شاومي راح تلقاه بهذا التطبيق اللي هو اسمه مي هوم. إذا ثبتنا هذا التطبيق بالموبايل، طبعا التطبيق ينزل على نظام الاي او اس ونظام الاندرويد، راح يعطينا هواي مزايا. من ضمن المميزات اللي يعطينا طبعا بالموبايل انه تقدر تشوف نسبة البطارية، يعني ايش قد الشحن بيها موجود، وتقدر تشوف وقت التنظيف، يعني المناطق اللي تم تنظيفها، وتحدد انت المناطق في بعض الاحيان اذا كنت تريد، ويرسم لك خريطة كاملة للمكنسة ايش قد هي نظفت والمساحة اللي نظفتها. وايضا يعني ممكن من هذا التطبيق انه تقدر تتحكم بقوة التنظيف، يعني تريدها صامت المكنسة، تريدها بوضع قوي توربو، وايضا تقدر تتحكم انه سرعة الشفط انه تكون قوية او قليلة، او تقدر تتحكم بنسبة تدفق الماء اذا استخدمت الماسح مال الماء ويا المكنسة. وتقدر تسوي جدول ايضا للمكنسة هاي عن طريق التطبيق، يعني تريدها تنظف يوم واحد بالاسبوع، تريدها تنظف كل يوم، تريدها تنظف منطقة معينة. فهذا التطبيق كلش مفيد ومميز بالنسبة لهاي المكنسة، ولازم تنزله اذا كنت تستخدم هاي المكنسة. تحتوي المكنسة على نظام ملاحة كلش عالي، تحتوي على مستشعرات، طبعا هواي بيها مستشعرات من الامام وبيها مستشعرات من الخلف، وايضا تحتوي على جايروسكوب حتى يمنعها من السقوط من الاماكن المرتفعة، يعني اذا نزول درج او غير شيء. مثل ما تشوفون اصدقائي، هنا المكنسة يعني انا انصحكم انه ما تستخدمون هذا النوع من الكاربد اللي يكون به شعيرات طويلة، لانه هاي المكنسة هنا ما راح تمشي. اذا كانت زولية او سجاد الشعر مالته مثل ما تشوفون هنا قصير، راح تمشي امور كلش طبيعية، يعني الارضيات، الزوالي، الكاربدات، الامور ماشيه طبيعي. بس اذا كان الكاربت من النوع العالي، لا ما راح تقدر تمشي المكنسه، وراح يعيقها هذا الموضوع. طبعا المكنسه كلش يعني مثل ما نقول سليم او رشيقه، عندها القابليه بالدخول جوا القنفات، الاسره، يعني ما راح توقف. وبصراحه المستشعرات اللي موجوده بيها، والنظام الجايروسكوب، ونظام الملاحه الموجود بداخل هاي المكنسه كلش ذكي، يعني ماكو شيء راح يعيقها. اصدقائي، احب اذكر لكم بعض المواصفات لهاي المكنسه الكهربائيه. طبعا المكنسه تحتوي على نظام ملاحه عالي السرعه، يعني عندها قابليه التقاط المعلومات بشكل كلش سريع، واستكشاف الاماكن المعقده، وانشاء خرائط بشكل كلش سريع ودقيق بالنسبه يعني خرائط المكان اللي تقوم عمليه الكنس له. بها هاي المكنسه جايروسكوب وبها مستشعرات. اغلب الاحيان يعني هاي الجايروسكوب والمستشعرات تطلع المكنسه من المواقف الصعبه، يعني تتخلص من داخل الاماكن اللي بيها اكثر من حاجه او فشي يعيقها، راح تقدر تتخلص من عنده. اجهزه الاستشعار بالمقدمه لها القابليه على يعني لها قابليه انه تقابل تضاريس صعبه وصدمات، يعني بيها في الدرع مثل الامام راح تتحمل الصدمات من الامام. اذا اجينا طبعا للبطاريه الخاصه بهاي المكنسه، انه هي تحتوي على بطاريه يعني لها قابليه على كنس 200 متر مربع. طبعا الشحن عادة من يوصل الى 15% راح ترجع المكنسة الى الشاحن الوايرلس مالتها، طبعا ترجع اوتوماتيك بدون اي تدخل يدوي. بعد ما توصل الى 80 تشحن، توصل ل 80 راح ترجع المكنسة الى اداء اعمالها واداء عملية التنظيف.
يعني صراحه المكنسه ذكيه وما تتعب. اذا جينا نحكي على ميزه مهمه بهاي المكنسه اللي هي ميزه المسح. عندنا هنا جهاز ماسح تخليه اسفل المكنسه، تخلي له كميه من الماء، بعدها راح تقدر تتحكم بعمليه المسح وعمليه تدفق الماء ويا المسح. طبعا المكنسه انا بالنسبه لي اذا يعني اجي اعطي رايي بيها وانصح الشخص انه يشتريها او لا، بصراحه انا انصح الشخص انه يشتريها، بس ما يعتمد عليها اعتماد كلي. يعني المكنسه ممكن انه تزيل غبار، ممكن انه تزيل الاوساخ الصغيره، بس بصراحه الاوساخ الكبيره الاوراق الكبيره ما تقدر تزيلها. فممكن انه انت كنت تنظف بالاسبوع بالمكنسه الكهربائيه يوميه، راح تقدر تنظف بالاسبوع مره او مرتين وتعتمد بالباقي على هاي المكنسه. بالنسبه لسعر المكنسه بصراحه يتراوح سعرها من 225 دولار الى 250 دولار. اتمنى انه ما طولت وياكم بهذا الشرح، ان شاء الله تستفادون من هذا الموضوع. اشوفكم الفيديو القادم ان شاء الله، وفي امان الله.